ورحمة الله وبركاته. اليوم غنكملو الكور ديال انتيغرال على موقع www.exomaro.com. الوغ اليوم غنشوفو فوقاش كنعوضو بواحد فونكسيون تريغونوميتريك، يعني فوقاش كنعوضو بواحد الدالة مثلثية. الوغ الا كان عندنا ثلاثة د الكتابات شكون هما؟ الا كان عندنا جذر ديال واحد كونستانت او كاري ناقص اكس او كاري، الا كان عندنا جذر ديال كونستانت او كاري زائد اكس او كاري، الا كان عندنا جذر ديال اكس او كاري ناقص كونستانت او كاري. الوغ الا كان عندنا ثلاثه الكتابات كنخدموا فونكسيون تريغونومتريك. الوغ شحال عندنا من فونكسيون تريغونومتريك للتذكير؟ عندنا سته، وحنا هنايا كنحتاجو عيد ثلاثه، لان الثلاثه الاخرين نفس العمليه نديرو في هادو وهما كيديروا في دوك الثلاثه الاخرين. يعني الا ضبطتي هاد الثلاثه اي انتيغرال فيه تطبيق ديال فونكسيون تريغونومتريك غتخدموا غير بهاد الثلاثه الفونكسيون تريغونومتريك اللي نحتاجو. الوغ غنشوفوا الاولى اش كتقول لنا. سي الا كان عندنا جذر ديال ا واحد الكونستانت نومبر ريال كي او كاري ناقص اكس او كاري، الا كانت عندنا هاد الكتابه، ولا كانت عندنا واحد الكونستانت او كاري ناقص اكس او كاري اس ان، اون بوز نضع كنديرو شونجمون دو فاريابل، يعني كنديرو اكس كيساوي ا سينوس تيتا. راه ما كيجيش البروف هذاك الشيء كتشوف كيحط اكس كيساوي ا سينوس تيتا، ولا اكس كيساوي ا طونجونت تيتا، ولا كي سيكونت تيتا. راه ماشي كيجي غير عبثا كيحطها، راه كاين القاعده ديالهم. يعني هاد ثلاثه الكتابات كنحطوا لهم هادوك فونكسيون تريغونومتريك. اكثريه الطلبه كيبقى غير حافظ التيديات وكيمشي كيشوف السينوس ديما في ليكزام كيحط لو طونجون، ما كيعرفش كيبقى يدير السينوس ما كتخرجلوش، كيبقى حافظ. الوغ دابا نشوفوا كيفاش اننا حنا غنخدموهم بواحد الفونكسيون تريغونومتريك، نعوضو فونكسيون تريغونومتريك ويخرجنا الانتيغرال. الوغ غنشوفوا علاش اكس كتساوي كنحطوها كتساوي ا سينوس تيتا. هذه سهله. علاش كنحطوا اكس كتساوي ا سينوس تيتا؟ باش نطيروا على الجدال صافي. هذه اول حاجه. علاش كنحطوا تيتا كتساوي بي محصوره ما بين بي سور 2 وناقص بي سور 2؟ باش حيت كنحيدو من داك الجذر هذاك بلا ما نديرو بالو ابسولي كيبقى هذاك موجب. دابا نشوفوا واحد الاكزومبل ونخدموه. نخدموا هذا الاكزومبل الاول، انا نحيو هذه البارتي هذه ونخدموا هذا الاكزومبل الاول نشوفوا نديرو شي اكزومبل بسيط. الو سي نحطو هنايا نحسبوا الانتيغرال نسميوه اي كيساوي لنا انتيغراسيون ديال جذر سود ناقص اكس او كاري على اكس او كاري دي دو اكس. اول حاجه كنشوفوا واش عندنا هاد الكتابه هادي، لان حنا بغينا نطبقوها على هاد ليكزومبل. الوغ كل عندنا ثلاثه ديال هادو، كل واحد نديرو فيه اكزومبل. الوغ عندنا هاد الاول هو كونستانت او كاري، عندنا تسعود نقدروا نحولوها لواحد الكونستانت او كاري. شكون هو؟ 3 او كاري. سي سامبل، تقدر تحولها 3 او كاري. الوغ ما درنا 3 او كاري هي 9. الوغ دابا عندنا ا هو 3 و اكس هو داك او كاري والناقص عندنا سي بيان. يعني دابا نطبقوا التعويض بواحد الفونكسيون تريغونومتريك. الوغ اون بوز كنحسبوها هنايا، اون بوز دائما اون بوز اكس ايكال شكون هو 3 كما قلنا سينوس تيتا. سي بيان كتساوي 3 سينوس تيتا. الوغ اي تيتا محصورة ما بين بي سور 2 و ما بين موان بي سور 2. دابا نشوفو علاش درنا تيتا، نوصلو للبارتي ديالها ونفهمها لكم. الوغ دابا عندنا اكس كتساوي 3 سينوس تيتا. الوغ دابا اشنو كنحتاجو في الشونجمون دو فاريابل؟ ديما حيت كنحطو اكس كنحتاجو دي دو اكس باش نعوضوها في هاد الانتيغرال. دي دو اكس هو الاشتقاق ديال هذا، كتبوا هنايا دي دو اكس شحال كيساوي الاشتقاق ديال هذا؟ 3 كتبقى سي ان كونستونط، سينوس تيتا الاشتقاق ديالو هو كوسينوس تيتا، يعني كوسينوس تيتا دي دو تيتا. شي سامبل. الوغ دابا غنحاولوا اننا كل حاجه نعوضوها بلاصتها في هاد الانتيغرال. الوغ اي ايكال اش غادي يولي لنا هاد اي هذا جذر ديال 3 او كاري ناقص اكس فين راه ها هي كتساوي 3 يعني هذا او كاري، يعني كتساوي 9 سينوس تيتا او كاري. صافي هاد 3 درنا لها او كاري ولات 9، هاد سينوس تيتا درنا لها او كاري ولات سينوس
تيتا او كاري. سي سامبل. غنحاولوا اننا نكملوا التمارين باش نعيب شويه علينا. الوغ بلاصه اكس غنعوضوها بهذا او كاري، يعني بلاصه اكس او كاري هي تسعود سينوس تيتا او كاري. هاي درنا او كاري يعني هذا او كاري. سي بيان فوا اش، ما تنساوناش دي دو اكس، داكشي على حساب حسبنا الاشتقاق ديالها، يعني نشدو هذا نعوضوه هنايا 3 كوس تيتا دي دو تيتا. سي بيان. الوغ دابا اش غنديرو هنايا؟ عندنا هنايا علاش حنايا عوضنا هادشي، علاش قلت لكم علاش حنا عوضنا اكس كتساوي ا سينوس تيتا باش نحيدو الجذر. كي غنديرو نحيدو الجذر عندنا هنا 9 3 او كاري شحال كتساوي 9، نردوها 9 باش نفهمو مزيان. الوغ غادي نعملو ب 9 هنايا، نعملو ب 9 ياك كتشوفو مزيان، نعملو هادي ب 9 يلاه سير. حنا عملنا ب 9 ها هي، يعني غتولي واحد ناقص هذا الكل أس 9. نديرو هكا الكل في 9. هاد 9 هادي حيت عندنا كلشي الضرب، عندنا 9 في هذا الضرب نقدروا نخرجوها ياك بعدا. عندنا جذر ا في بي كتساوي لنا جذر ا في جذر بي. صافي هادشي اللي غادي نطبقو وغتخرج، يعني غتخرج جذر 9 وجذر 9 شحال كتساوي 3. سي فاسيل ساهله بزاف، يعني غتخرج هنا الا خرجت 9 غتولي لنا هنا 3. سي بيان. دابا شنو عندنا القاعده اش كتقول؟ كتقول سينوس او كاري تيتا بلس كوسينوس او كاري تيتا شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا واحد. نحاولوا ان هاد كوس او كاري تيتا نحاولوا ان السينوس نجيبوها لهنا، السينوس تيتا نجيبوها لهنا، الا جبناها لهنا تولي ناقص سينوس تيتا او كاري، يعني هادي كتساوي لنا كوس تيتا او كاري، يعني هادشي كامل نقدروا نعوضوها باش بكوس تيتا او كاري، يعني هادشي اللي وسط الجذر نقدروا نعوضوه بكوس تيتا الكل او كاري. الو او كاري مع الجذر كيمشي، او كاري مع الجذر كيمشي. الوغ نحيدو هذا، الوغ ها هي نحيدو هادشي، يعني 3 هنا غتبقى. ها هي هادشي علاش كنخدمو كنديرو اكس كتساوي ا سينوس تيتا الا كانت عندنا الكتابه ديال ا او كاري ناقص اكس او كاري، يعني جذر كيمشي. سي بيان. دابا كيبقى دابا نتاو لا باز ديالك، لا باز ديال الحساب المثلثي ولا باز ديال الانتيغرال. دابا كيبقاو اولار فونكسيون، كتطبق اي حاجه تقدر تخدم بها هاد الانتيغرال. الوغ حنا نكملوه. حنا الفائده من هاد الدرس حد هنا، اما الشيء الاخر راه خاص يكون عندك، هادشي راه لا باز ديالك. الوغ نحاولوا نضربو هذا في هذا، شحال تولي هذه في هذه شحال هي 9. نكتبو انتيغرال يعني 9 ديال كوس تيتا او كاري على دي دو تيتا على سينوس 9 سينوس تيتا او كاري. ما درنا والو، 3 كوسينوس تيتا ضربناها في 3 كوسينوس تيتا عطاتنا 9 كوسينوس تيتا الكل او كاري. صافي. الوغ دابا مشات هاد 9 مع 9 هادشي سامبل، يعني بقات لنا هادي. هنا نقدروا نخدموها بدو ميثود، نقدروا نخدموا الطريقه ديال اولار هي اللي كيخدموا بها بزاف، يعني حيت شوف كوسينوس 6 اس كل اس 6 سينوس اس 7 سينوس اس 8 كوسينوس اس 5 كذا كتخدم اولار. شكون هي اولار؟ يعني عندنا كوس تيتا نذكروا بها كوسينوس اكس شحال كتساوي لنا اكسبونونسيال اي اكس، هادي اللي كيخدموا بها بزاف الناس، اكسبونونسيال موان اي اكس على جوج. وهنايا سينوس هادي ضروري تكون حافظه، سينوس اكس كيساوي اي اكس ناقص اكسبونونسيال ناقص اي اكس على جوج اي. صافي. الا عندنا هنا اس 4 كضرب اس 4 بقى تحسب، بقى تحلل كذا طق حتى تخرج لك شي فونكسيون بحال تخرج لك جوج كوسينوس تاع تعمل وكتخرج لك بحال كما قلنا. هادشي سي سامبل، هادشي راه خدمو صحاب سيونس مات اللي كان سيونس مات راه شي سامبل، هي هادشي ساهل. الوغ حنا نخدمو واحد الميثود سامبل، يعني غنخدمو حنايا غير هادي. صافي. حنا نبدلو حنا هاد الميثود نخدموها هادي. الوغ شحال كتساوي هادي؟ كوطونجونت شحال كتساوي لنا كوطونجونت؟ كتبوها هنايا كو طونجونت تيتا. شحال كتساوي لنا كوطونجونت تيتا؟ كتساوي لنا واحد على طونجونت تيتا. صافي.
حنا نمشيو حنا نديرو تذكير واحد على طونجون شحال كيساوي لنا طونجون شحال كيساوي كيساوي لنا سينوس على كوسينيس يعني المقلوب ديال طونجون هي كوطونجون هي يعني أنها كيتقلب هذا كتولي كوسينيس تيتا على سينوس تيتا وهي اللي عندنا هنايا يعني هنا عندنا او كاري او كاري يعني كل او كاري يعني هنا او كاري او كاري يعني هنا او كاري يعني هنا او كاري يعني بلاصه هادي نقدروا نعوضوها بكوطونجون تيتا يعني اللي ما عارفش كوطونجون حنا درنا التذكير كوطونجون سيكونت سيكونت او كوسيكونت هادو خاصكم تعرفوهم حيت جاوني بعض التساؤلات في الفيسبوك قالك وحنا ما قريناش سيكونت او كوسيكونت او كوطونجون شي سامبل نعاودو نديرو التذكير بهم سيكونت تيتا حيت تسمع سيكونت تيتا يعني انها واحد على كوسينيس تيتا صافي سيكونت تيتا كتساوي واحد على كوسينيس تيتا اش بقات لنا كوسيكونت كوسيكونت تيتا كتساوي لنا واحد على سينيس تيتا صافي هادو خاصكم عارفوهم شي سامبل ثلاثه د الكتابات هي المقلوب ديالو سيكونت تيتا واحد على كوسينيس كوسيكونت تيتا واحد على هنا كوسينيس هنا واحد على سينوس صافي هادو شي سامبل هادو يقدر يتحطوك في ليكزام شي سامبل لانهم ساهلين وخاصك تعرفوهم الوغ دابا حنا اش قلنا حنا هادي مشينا شحال هادي ولينا هادي ولنا انتيغرال ديال شحال ديال كوطونجون تيتا الكل او كاري دي دو دو دي تيتا سي بيان الوغ دابا اش غنديرو كوطونجون تيتا كلشي كنعرفوها انها كتساوي لنا انتيغرال ديال كوسيكونت تيتا او كاري كوسيكونت تيتا كوسيكونت او كاري تيتا ناقص واحد على دي دو دي تيتا كلشي كيعرف هاد الكتاب شي ساهل نديرو تذكير بها شحال هي كوسيكونت شحال هي هذاك كوطونجونت او كاري تيتا شحال هي كوطونجونت كتساوي لنا كوسينوس او كاري على سينوس تيتا او كاري المقلوب ديال طونجون صافي وهادي اش كتساوي لنا كتساوي لنا واحد على سينوس تيتا او كاري ناقص واحد الا جمعناه وحدنا المقام وكذا تخرج لنا هادي وهادي شحال كتساوي هادي واحد على سينوس تيتا واحد على سينوس تيتا شكون هي كوسيكونت تيتا ياك وكوسيكونت تيتا هنا او كاري يعني كوسيكونت تيتا او كاري يعني هادي كتساوي لنا كوسيكونت تيتا او كاري ناقص واحد هادشي راه مبقاتش كاع ندير التذكير فيه راه شي سامبل ساهل الوغ دابا نحيو هذا الوغ الانتيغرال ديال هذا شحال كيساوي لنا شحال هو الانتيغرال ديال كوسيكونت تيتا او كاري هو موان كوطونجونت تيتا الانتيغرال ديال واحد ناقص طونجونت بلوس كونستانت حنا خدمناه شي سامبل انتيغرال ساهل كيساح نخدمو الوغ دابا المشكله في هاد الانتيغرالات هادو كنديرو من هنا نرجعو للاكس لان ما خاصكش تحط له بروف تيتا خاصك ترد له هو عاطيك باكس خاصك ترد له اكس يعني هنايا راه ساهله بزاف تبع معايا اول حاجه كنحاولوا اننا نردو هذا اكس يعني كوطونجونت تيتا ردوها باكس يعني خاصنا نديرو نرسمو المثلث باش يبان لنا شنو كندير الوغ هذا هو المثلث قائم الزاويه كيما هذا الوغ هنايا هي تيتا سي بيان الوغ حنا باش نعرفو شكون هو الوتر شكون هو الضلع المحايد الضلع المقابل شكون هو باستعمال هذا الوغ عندنا ان اشنو عندنا هنايا عندنا ان اكس على ا شحال كتساوي سينوس تيتا في هذه البدايه صافي يعني ان سينوس تيتا كتساوي لنا شحال هي سينوس تيتا شحال كتساوي سينوس تيتا كتساوي الضلع المقابل على الوتر ياك الضلع المقابل هو هذا يعني هذا نسميوه اكس على الوتر وهو ا وكاش اش كيبقى لنا هنايا كيبقى لنا جذر ديال الوتر شحال هو الوتر عندنا هو 3 هي الوتر او كاري هي 9 ناقص الضلع المقابل او كاري هو اكس او كاري يعني هذا عرفنا الطول ديالو هذا الطول ديالو هذا الطول ديالو علاش كنحتاجو هذا كنحتاجوه باستعمال هذا
طونجونت طونجونت تيتا شحال كتساوي؟ طونجونت تيتا اش كيقولك طونجونت تيتا؟ هو الضلع المقابل على الضلع المحايد. الضلع المقابل اكس على الضلع المحايد هو جذر 9 ناقص اكس او كاري. يعني ان كوطونجونت تيتا شحال كتساوي؟ مقلوب ديال طونجونت يعني مقلوب ديال هذا، يعني مقلوب ديال جذر 9 ناقص اكس او كاري على اكس. صافي، اكس او كاري على اكس. يعني بلاصه هاد كوطونجونت غنعوضوها بهذا. داكشي علاش كنحددو الطول ديال المثلث. خاصكم ديما هذه اغلب ديال الطلبه ما كيضبطهاش. ضبطوا هاد العباده تجيكم اي انتيغرا سامبل، حيت ديروا شونجمون دو فاريابل تعاود تحول من داك شونجمون دو فاريابل داك الاكس داك الفاريابل اللي عطاك البروف. خاصك تكون عارف هاد المثلث هذا القوالب ديالو كاملين. الوغ نديرو هكا مقسوم على اكس المقلوب ديال هذا شي سامبل. دابا كيفاش نعرفو تيتا؟ نحيو هذا. دابا تيتا كيفاش نعرفو القيمه ديالها؟ شي سامبل. هاي سينوس تيتا كتساوي لنا اكس على ا. صافي، هي 3 ياك. سي بيان. باش بغينا نلقاو سينوس تيتا، الا بغينا نلقاو تيتا شحال كتساوي، يعني تيتا كتساوي لنا ارك سينوس اما كنكتبو ارك سينوس ولا سينوس هكا موان زان ديال اكس على 3. شي سامبل. صافي، الا بغينا نشوفو كنلقاو بحال قلتي سينوس بي ولا سينوس شي حاجه وكتساوي سينوس واحد تيتا كتساوي لنا 5 دوغري ولا شوف. بغينا نعرفو 5 ولا شي حاجه، بغينا نعرفو شحال ديك الزاويه شحال كتساوي بالدوغري، كنديرو هذاك، كنديرو ارك سينوس ولا ارك طونجونت ولا ارك كوسي. داكشي عطينا تما راه شي سامبل هذا. الوغ تيتا لقيتها كتساوي هادي، نعوضوها هنايا، يعني كتساوي لنا سينوس موان زان ديال ارك سينوس ديال اكس على 3 بلس كونستونت. الوغ سي تري بيان. الوغ دابا سالينا التمرين ديالنا، كان فيه مجموعه من المعلومات مفيده كما كتشوفوا. كيفاش نجبدوا من هذا تيتا نحولوها لاكس، كيفاش نخدموا بكوتونجونت سيكونت و كوسيكونت كيفاش نخدموا بهم، وديك فونكسيون اولر شحال كتساوي لنا كوسينيس اكس سينيس تيتا سينيس اكس وكوسينيس اكس عرفنا شحال كيساويو. الوغ شونجمون دو فاريابل طبقناها، وطبقنا لا فونكسيون تريغونومتريك، شفنا الكتابه كيفاش كنطبقوها. الوغ في البارتي الثانيه ان شاء الله غادي نشوفوا الكتابه الاخرى ونديروا شي اكزومبل بحال هذا، ونشوفوا شي لعيبات نعاودوا نستنتجوهم ان شاء الله في البارتي الثانيه. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم. تلاقاو في المثال الثاني ان شاء الله في فيديو اخر.